تركوا لنا الكثير ورحلوا، تركوا إرثا عظيما وتراثا زاخرا وعادات وتقاليد أصيلة تربطنا ببعضنا البعض وترسم لنا مسارا مضيئا إلى دروب الأمان. سراي. الفنانة رجاء محمد هي ممثلة ومغنية كويتية، ولدت عام 1962 من أب سوري وأم كويتية. بدأت مشوارها الفني في 16 من عمرها في بعض الأدوار الصغيرة، وسرعان ما قدمت أدوار البطولة في بعض الأعمال التلفزيونية والمسرحية. من مؤسسي مسرح الطفل في الوطن العربي، واستمرت في التمثيل حتى قدمت آخر أعمالها أوبرة سندريلا، حيث أنها اعتزلت. وبعد أن اعتزلت رجاء محمد التمثيل في أوائل الثمانينيات، قررت ابتداء الحجاب بعد أن تزوجت للتفرغ لحياتها الأسرية وزواجها من الكويتي زهير العنجري. رزقت منه بثلاثة أبناء، عبد الله وفاطمة وفتون. قدمت العديد من الأغاني المنفردة من خلال المسلسل التربوي افتح يا سمسم، وكانت تعتبر في تلك الفترة من أبرز الفنانات الشابات بالخليج. لأن بعده عمل يقوى عليه من أكل في الظهر كل قليلة كي لا يصيبك الكسل، وفي المساء كل أقل حتى تنام هانئا بارتياح. الأكل فيه الفائدة والشرب فيه الفائدة، اشرب وكل وحافظ على اتباع القاعدة، فمعظم الآلام يأتي بها الطعام ومعظم الفائدة في الأكل بانتظام. في عام 1983 قدمت رجاء محمد آخر عملين لها كممثلة قبل اعتزالها، وهما خالة قماشة وأوبرت سندريلا، إلى جانب الممثل محمد المنصور، وبعدها اختفت عن الساحة الفنية. بعد السراب بعيدة بعيدة حياة من أعمالها التمثيلية على الشاشة الصغيرة فهد العسكر الرحلة والرحيلة، وهي ثلاثية تلفزيونية عرضت عام 1979. في عام 1982 شاركت في السهرة التلفزيونية غدا أمي قالت لي، إلى جانب حياة الفهد ومحمد المنصور وحسين المنصور. وياكم تسهر عودتوني أحبكم حب ما حبيت لأي إنسان، عودتوني
أحبكم حب ما حبيت لأي إنسان. ليش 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 تقهروني؟ ليش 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 تزعلوني وتجازوني؟ في المسرح قدمت أربع أعمال: السندباد البحري بجانب عبد الرحمن العقل وخالد العبيد ومحمد السريع واستقلال أحمد، والبساط السحري إلى جانب منصور المنصور وعبد الرحمن العقل وعبد الإمام عبد الله، والزرزور وطرزان مع محمد جابر وعبد الرحمن العقل. على صعيد الغناء، عملت رجاء محمد وتعبت على موهبتها الغنائية أثناء دراستها في المعهد العالي للفنون الموسيقية، واشتهرت فيما خص الأطفال. ومن الأغنيات التي قدمتها: شويخ من أرض مكناس، يا أبونا وأمنا، أعيش في مدينة، الليالي، بعيدا، الدنيا عجائب، غلطانين.